اوكي، في عنا اللي هو احنا عند الترانسميشن لاينز، شفنا في المحاضره الماضيه اللي هو الشورت سيركت ترانسميشن لاين، انه على الاوتبوت انا كان عندي ايش اللي هو عباره عن شورت. في عندي هون طبعا حكينا الفولتج، هذا الانسيدنت، هذا الفولتج، وهذا ايش الكرنت. هاي معادله للانبوت امبيدنس اوف شورت سيركت ترانسميشن لاين. احنا هذا اللي بدنا نعرف، ان هاي القوانين بتكون قدامي اعرف استخدمها. بعرف انه دي اللي هي اللينث، بعرف بي اللي هو الفيز، بعرف هذه انها الامبيدنس. اذا هذا بعرف هذا اللي هو الانسيدنت فولتج، هذا الانسيدنت فولتج. اوكي، هسه نشوف الاوبن سيركت ترانسميشن لاين، اللي هو عباره اللي هو لما زد ال تساوي انفينيتي، زد ال انفينيتي، زد ال انفينيتي هنا لما يكون زد ال انفينيتي في حاله اللي هي الاوبن سيركت. ليش؟ لانه انا راح يكون عندي هذا ترانسميشن لاين، هذا ترانسميشن لاين. اوكي، هاي هاي اطرافه، هاي ترانسميشن لاين. اذا بده يكون ايش عندي؟ اوبن. لما يكون اوبن التيار اقل ما يكون، اذا المقاومه ايش؟ عاليه جدا. اذا المقاومه عاليه جدا عندي، المقاومه عاليه جدا. اذا زد ال تساوي انفينيتي. تساوي انفينيتي، زد ال تساوي انفينيتي. اوكي، اذا انا هون عندي اي ال، هون انا عندي هون هاي عندي اي اوف زد، هون عندي في اوف زد، هون عندي زد زد نوت، هذه زد نوت. هون انا عندي في ال، راح اكتبها هيك في ال. هون عندي في ال، هون عندي زد انبوت، زد انبوت. هون دي، هاي دي، هاي من هون طول دي. هون انا عندي في النقطة هاي ال تي تساوي ال، تساوي ال، وهون دي تساوي زيرو. شوف، هذا الدايركشن دي، هاي دي، هذا طول الخط عندي. هون انا عندي اي ال، ايش تساوي اي ال؟ صفر، لانه اوبن سيركت التيار اقل ما يكون والفولتج اعلى ما يكون، الفولتج اعلى ما يكون عندي. فاذا هذا هو الترانسميشن لاين عندي، زد انبوت كاركترستيك امبيدنس. اوكي، هاي الزد انبوت هاي هون هيك، هاي هذا هون تيار.
زد انبوت عندي هون. اوكي، هذا الاي لود 0 عندي هنا بلس هنا ماينس، هنا بلس هنا ماينس. هاي هذا ترانسميشن لاين، اوبن سيركت ترانسميشن لاين. هون ايش انا عندي؟ عندي هنا اللي هو الترانسميشن لاين. اذا في دي ايش تساوي؟ تساوي حسب السيركت اللي هون. شوف هنا اوبن، هنا شرط، هنا اوبن، هنا شرط، هنا اوبن. هذا فلوجرام بس بوريك المعادلات. فاذا نحن ما قلنا. شوف هاي اذا الفولت، هاي الثلاث معادلات للاوبن سيركت ترانسميشن لاين. هون ملاحظ ايش؟ بيورلي ايميجينري، يعني لوزلس ترانسميشن لاين. ليش؟ لانه الار والجي مش ما عندي. اذا هون بيورلي ايميجينري، ماشي رياكتيف، بيورلي رياكتيف هون انا عندي. فاذا هون انا عندي بيورلي رياكتيف. اخذتوها في سيركت 2. dependent on line length. line length. هاي هذا بيورلي رياكتيف عندي هون. هاي هون للاوبن لاين. اوكي، في الاوبن لاين. فاذا لاحظ هون انا عندي الامبيدنس، هذا الكاركترستيك تاعت الامبيدنس، هذا تاع الفولتج، هذا تاع الكرنت، ولكنه ايش ساين؟ لانه بيبدا وين؟ من صفر. هذا ايش؟ فولتج. هذا الكوساين عنده صفر تساوي 1. فولتج كوساين هذا. هاي فولتج كوساين هذا. هنا فولت، هنا كرنت عندي اللي هو كرنت ساين. هذا هون. هاي هذا تجي الكوساين. هذه هون امبيدنس. هاي شوف عند الشرط، عند الاوبن سيركت الكرنت صفر، الفولتج هاي. عند الاوبن، عند الشورت سيركت الفولتج زيرو. عندي هون عند بتقاطع ايش؟ الامبيدنس مع الفولتج. الكرنت انا هون عندي ايش؟ عندي ماكسيموم بكون. اوكي، هذه ايش؟ كيرف. يعني هذه انتم اخذتوا عنها في خلينا نحكي في سيركت 2. طيب نشوف عندنا هون نكتب ملاحظة هنا، ولا خلص مش مشكلة اللي بعدين. كوارتر ويف ترانسميشن لاين. هذا هون هذه ال تساوي لامدا على 4. هون ال لامدا على 2. لامدا على 2. إذا هنا لامدا على 4. إذا أنا عندي هون هذه هون لامدا على 4 اللي هي ال بيتا ال. إذا بتلاحظ بالقانون هنا إيش؟ اللي هو زد تربيع على زد ال. شوف إيش أنا عندي.
كوارتر ويف ترانسميشن لاين. شوف انا هون عندي الاوتبوت محدد بايش؟ بزد ال في لود امبيدنس. لود امبيدنس عندي هون given input and output impedance. given input and output impedance هذا اللي predict line impedance. المتوقع القيمه اللي هو قيمه الكاركترستيك امبيدنس تحت الخط اللي زد نوت اللي بنتوقعها هي ايش؟ زد نوت تساوي جذر زد ال زد انبوت. هذا بريدكت، توقعات، يعني اللي احنا بنتوقعها، احنا بنتوقعهن. اوكي طيب خلينا نشوف sourced and loaded transmission line. احنا بالاول شفنا ايش؟ الترانسميشن لاين الاوتبوت ما في سورس، فري سورس كان زد امبيدنس. شفنا شورت اوبن وترمينيتد، زد الموجوده، زد نوت شورت سيركت واوبن سيركت. هسه راح نشوف سورسد هياته، هذا الجزء سورسد، هاي السورس. لودد، هاي اللودد. ترانسميشن لاين. اوكي فاذا هون ايش؟ انا عندي هون عندك اللي هو في عندي هون فولتج جنريشن، امبيدنس جنريشن، هذا فولتج سورس، اذا مقاومته هذه الداخليه على التوالي. شك اخذناها في سيركت 1 في لحد سورسز. لو كان كرنت سورس اذا بتكون على التوازي. هذا السورس انا عندي هون، هذا هون بعد هذا السورس، هي سورس، هذا هون لود، هذا هون بسميه لاين بين قوسين نتورك شبكة كهربائية. اوكي شوف انا عندي ما دام هون عندي، شوف وين في نقاط اتصال، اذا في ريفليكشن كوفيشنت. ريفليكشن كوفيشنت ايش هون؟ اللي هو نفسه يساوي ريفليكشن كوفيشنت للسورس. انا ريفليكشن انبوت يساوي ماينس ريفليكشن كوفيشنت اس. يعني هيك انا عندي يساوي ماينس ريفليكشن كوفيشنت للاس. ريفليكشن كوفيشنت انبوت يساوي ماينس ريفليكشن كوفيشنت للسورس. ريفليكشن كوفيشنت انبوت او ريفليكشن كوفيشنت للسورس ايش يساوي؟ يساوي في الامبيدنس ماينس الكاركترستيك زد جي ماينس زد نوت على البلس. اذا ما احنا حكينا بدلاله اللي هو زد انبوت. انا هنا الزد انبوت ايش هي عندي؟ جنريشن. اذا استبدلت بدل الانبوت حطيت جنريشن، هذه انبوت هي نفسها. اوكي فاذا تساوي زد جي ماينس زد نوت على مجموعهم. بنيجي هون ريفليكشن كوفيشنت على اللود. ريفليكشن كوفيشنت على اللود هو نفسه ريفليكشن كوفيشنت او احنا مسمين له كاركترستيك، نفسه هو نفسه ايش؟ الريفليكشن كوفيشنت اوتبوت. هذا هو، هذه الاو يعني اوتبوت، هي على الاوتبوت. ريفليكشن كوفيشنت على اللود اوكي يساوي ريفليكشن كوفيشنت على الاوتبوت، ويساوي ايش؟ زد ال الاوتبوت امبيدنس ماينس الكاركترستيك على مجموعهن. هذا قانون الريفليكشن كوفيشنت على الانبوت او على السورس،
ورفلكشن كوفيشنت على الانبوت او اللود. اوكي، في انبوت، وين في انبوت؟ انا في انبوت هيا هون في انبوت، انا في انبوت هي هون في انبوت عندي، هذه في انبوت، هذه في انبوت. اوكي، في انبوت شو تساوي؟ تساوي هي في جنريشن، هي نفسها. هذا مش هون الانبوت الفولتج هون ايش هو؟ هذا هو هذا. اذا في انبوت تساوي في جنريشن، في انبوت تساوي في جنريشن. شوف هسه ايش عندي هون، عندي في انبوت ايش تساوي؟ في بلس، وين في بلس؟ هاي هون في بلس انسيدنت فولتج، في بلس ان انبوت، هايها في بلس انبوت، هاي في انبوت، هي في بلس، يعني في بلس انبوت هي نفسها انبوت. واحد بلس كوفيشنت، ريفلكشن كوفيشنت على الانبوت. ايوه، ليش؟ لانها هي ايش تساوي اصلا؟ الفي انبوت بلس ريفلكشن كوفيشنت مضروب في الفي انبوت، هي نفسها، وتساوي. هسه هون ايش بدي اطبق؟ الفولتج ديفايدر، الجهد الكلي للفي انبوت هون تساوي الجهد الكلي في المقاومه اللي بدي اوجد عندها الجهد، هذه هون ايش المقاومه؟ هاي على مجموع المقاومتين اللي هن ايش؟ زد ال وزد انبوت، لانه انا هون عندي زد انبوت، هاي احنا مش شايفينها، هاي هذه زد انبوت. اذا ايش تساوي؟ الجهد الكلي في جي مضروب في زد انبوت بدي اوجد عندها الجهد هون على مجموع المقاومتين اللي هي زد جي وزد انبوت، هذه هي. اذا voltage at the beginning of the transmission line is composed an incident and reflected components. اذا بيحتوي على الجهد على ايش؟ على الانسيدنت والريفلكتد كوفيشنت. اوكي، بيحتوي عليهم. ماشي، شوف اذا باور كونسيدريشنز. شوف هون انا عندي كالتالي، في انبوت، هذا الفي انبوت، الاي انبوت ايش يساوي؟ يساوي في انبوت على كاركترستيك امبيدنس، قانون اوم، واحد ماينس اللي هو ريفلكشن كوفيشنت على الانبوت. هون انا عندي نفس الشيء، هون انا عندي هذا كله ايش يساوي؟ بي انبوت يساوي نص الريال، هذا في سيركت 2 اخذته في انبوت كونجوجيت اللي هو الفي اوتبوت، الكرنت على الاوتبوت. هذا هون هيك، هون هذا هو، هي عوضهن، عوض واختصر، بيطلع عندك في الاخر في انبوت، عوض في هون واي هون، بيطلع في الناتج هون في الاخر. هذا حاصل ضربهن، هاي الناتج، لانه هذه وهذه صارت تربيع. اوكي، هذه صارت تربيع، والفي هذه مع الفي هذه تربيع على الكاركترستيك امبيدنس في النص، هاي النص. هذا ايش البي انبوت؟ لانه انا بي انبوت يساوي في انبوت وفي اي انبوت. هذا ايش بنسميه؟ the time average power at any point on the transmission line. هذا اذا هذا هون انا عندي هذا
اللي هو عبارة عن ايش هذا؟ عندي ذي تايم average power at any point on the transmission lines هاي نكتب هيك. اوكي، هذا ايش اللي هو نص ريال في انبوت في اي كونجوجيت. هذا ايش اللي هو؟ هذا الافريج باور عند اي نقطه على الترانسميشن لاين، عند اي نقطه على الترانسميشن لاينز. اوكي، يعني هذا الافريج باور، هذا هو نفسه ايش؟ هو نفسه بي اي في بي افريج، هذا هو نفسه بي افريج. اوكي، اذا بي انبوت يساوي عوض قيم هاي. انا هون عندي في انبوت، عوض قيمهن ريفلكشن كوفيشنتس، عوض قيمهن كله، هذا عوض قيمه بيطلع عندك كالتالي. بيطلع هذا القانون، هذا اللي بستنتجه. قانون هذا في حاله لودد انبوت في عندي سورس سيت اند لودد ترانسميشن لاينز. في هذه الحاله في انا هون عندي تو سبيشال كيس، لود اند سورس ماتشد لاين. لما يكون ماتشد لاين يعني متوائمات السورس واللود ماتشد لاين، اذا ريفلكشن كوفيشنت على الاوتبوت يساوي على الانبوت ويساوي زيرو، لودد زيرو. اذا هون كلها هي زيرو، بصفي ايش؟ الباور يساوي 1 على 8 جي تربيع على زد نوت. في حاله ماتشت ات سورس، ماتشت يعني ماتشت ات سورس but matched mismatched، عفوا mismatched at source، يعني هذه لا تساوي زيرو. هون عندي لا تساوي زيرو في هاي الحالة. but matched load هاي matched load، هذه matched load. إذا بعوض reflection coefficient على السورس زيرو، هون زيرو زيرو، بصفي عندي ايش؟ بي انبوت تساوي 1 على 8 بي جي تربيع على زد نوت، ريفلكشن كوفيشنت على السورس زد تربيع. اوكي، فاذا هذا ايش اللي هو البي انبوت. طبعا الباور لما يكون لود سورس، اذا يا الاثنين ماتشد او واحد ماتشد والاخر مش. لو انه هون عندي ماتشد وهون اد ماتشد، هذه لا تساوي زيرو وهذه تساوي زيرو، راح تنعكس. معنى ايش راح اعمل؟ راح اعوض بدل اللي هو الانبوت، بدل الاس راح اعوضها ايش؟ انا عندي عندك بدل السورس راح اعوضها لا تساوي زيرو، تساوي زيرو، العكس بتصير عندي. اوكي، شوف هاو تو ميجر باور في البي دي بي ام. بدي احول، انا عندي بالوات، بدي احوله للدي بي ام، ديسيبل متر، بصير 10 في لوج بي دبليو دبليو اللي هو الوات على 1 اوميجا دبليو. هذه هون تساوي زيرو
0 دي بي. اذا انا عندي، خلينا نوضحها. هذا ايش انا عندي بسميه؟ هذا بسميه، هذا هون هيك ريفرنس. هذا هون ريفرنس. ريفرنس مرجع بالنسبة لإيش بدي أعمل. فإذا كالتالي، شوف أنا في عندي عندك الواحد واط يساوي 30 دي بي ام. 30 دي بي ام. أنا أكتب لك النقطة هذه كمان كالتالي: to change from DE hour to DPM P DP بلس 30. هذا المرجع 30 يساوي، هذا بدي احول للباور. هذا انا ايش؟ انا عندي الدي بي باور حكينا 1 واط 30 دي بي ام. 1 ملي واط 0 دي بي ام. انا الريفرنس عندي 1 دي بي ام. اذا لما بدي احول الباور، الميجر باور للدي بي ام، بكون هو ايش؟ عباره عن بي بالوات على الواحد ملي وات، بصير عندي الناتج ايش؟ بالدي بي ام 10 لوج. اوكي، هذا ايش اللي هو عمليه ايش؟ اللي هو التحويل. اوكي، خلينا نشوف return and insertion loss. return and insertion loss. return loss RL تساوي ماينس 10 لوج بي reflected على الانسيدنت، ماينس 10 لوج كوفيشنت ريفليكشن على الانبوت تربيع، او يساوي 20 لوج كوفيشنت الانبوت دي بي. اذا ريتيرن لوز عندي اللي هو اللوز الراجع. انا عندي هنا اللي هو عباره اللي بيحدد لي ريفليكشن كوفيشنت
ماشي. فاذا انا عندي هون انسيرشن لوز ايش يساوي؟ ترانسميتد على الانسيدنت، انسيرشن اللي هو الداخل او اللي بيدخل من خلال، ما مش اللي بيرجع، اللي بيدخل. ماشي. ماينس 10 لوج حاصل ضرب الانسيدنت ريفلكتد على الانسيدنت، او يا بستخدم القانون هذا او بستخدم هذا او هذا. المصطلحات كلها هذه معروفه لنا، فيش شيء غامض، كله اخذناه هذا المصطلحات. اذا شوف عندي اذا الترانسميشن نو ريفليكشن زيرو، ريفليكشن زيرو، اذا الريفليكشن كوفيشنت هون يساوي 1. اذا كان انا هون عندي دي بي اللي هون الباور، اذا هون باور ما لا نهايه دي بي، اذا الريفليكشن كوفيشنت زيرو، ريتيرن لوز زيرو دي بي. اوكي، اللي هو الباور از ريفلكتد زيرو، يعني ريفلكتد. ريتيرن لوز راجع كامل. ماشي. all incident power هون في هذه الحاله، في هذه الحاله هون all incident power is هاي وين؟ هاي هون. كله ريفلكتد، كله ريفلكتد. اوكي. اذا هذا ايش؟ هذا الريتيرن لوز. هون انا عندي ريفليكشن كوفيشنت لما الباور ما للنهايه، الريفليكشن كوفيشنت هون زيرو، هون نو ريفليكشن. اوكي. هون انا عندي ستاندينج ويف ريشيو. هون هذا هون ريفليكشن كوفيشنت، هذا هون ريفليكشن كوفيشنت المقصود فيه، هي ريفليكشن كوفيشنت. اذا هون ريفليكشن كوفيشنت، ريفليكشن كوفيشنت عندي هون ريفليكشن كوفيشنت. هون انا عندي ما دام كله ريفلكتد، اذا هون ايش انا عندي؟ هذه تساوي 1 لما all incident power is reflected. اوكي. هون ايش انا عندي؟ تساوي 1. اذا هون ايش انا عندي؟ هون اذا هون كلياتها. اذا انا عندي for reflection no reflection، no reflection. يعني هون في حاله فيش هذا ايش؟ على الترانسميشن لاين، طول الخط الترانسميشن لاين، وانت بكون في ريفليكشن وانت نوت ريفليكشن. لا الريفليكشن كوفيشنت، لا الريتيرن لوز، ولا اللي هو ستاندنج ويف ريشيو. للثلاث حالات كلها ايش الموجوده عندنا. اوكي. طيب خلينا نشوف اكزامبل. 75 ohm coaxial line has a current. الكرنت I T of Z، اخذنا الترانسميشن لاين، هذه الماجنتيك ايكويشن تاعت الايكويشن كامله. 1.8 كوساين 3.77 في 10 مرفوع الباور 9 تي ماينس 18.13 زد ملي امبير. ديترماين ذا فريكونسي، phase velocity, wavelength, permittivity, reactive, phasors form the current, time domain voltage on the line. سهل. اذا انا هون عندي ايش؟ هذه جاما، هذه اوميجا، هذه كي،
مش انا عندي كي زد، هاي هذه اوميجا، هذه كلها هون، هذه كلها كنا نحكي عنها فيز، هذا فيز ماينس فيز. شوف هذه بده اف، بده في بي، بده لامدا، بده ابسلون ار، بده اي اوف زد، بده في تي اوف زد في التايم دومين، في تي اوف زد. شوف هاي المطلوب اللي عندي. اذا اول شيء خلينا نوجد الفريكونسي. كيف بدي اوجد الفريكونسي؟ طب انا الفريكونسي ايش انا عندي؟ اول شيء في عندي اوميجا تساوي 2 باي اف. اوميجا عندي لكن بده اف. اذا ايش انا؟ اف تساوي ايش؟ اوميجا على 2 باي، بنقلها على الطرف الثاني. فاذا اف تساوي اوميجا على 2 باي. هاي اوميجا عوضناها، اخذناها من السؤال، هيا من هون عوضنا على 2 باي تساوي 0.6 جيجا هرتز. خلص هذا الفريكونسي اول واحد وجدنا. بي فيز فيلوسيتي. فيز فيلوسيتي ايش يساوي؟ انا عندي اوميجا وعندي كي. في عندي قانون، في قوانين كثير، في بالنسبه لجذر ابسلون ار، وفي بالنسبه لسرعه الضوء. بدك تشوف ايش الموجود. موجود عندي اوميجا وكي. اذا انا في بي يساوي اوميجا على كي. بوجد كي قديش؟ هاي كي موجوده 18.13. اذا بقسمها على 18.1 على كي، اوميجا على كي، طلعت 2.07 في 10 8 ملي سكند سرعه متر بير سكند. طيب بده الويف لينث، هذه هون، هذه هون. هسه بده سي الويف لينث. هاي سي الويف لينث. ايش انا عندي؟ ما دام عندي كي معناه عندي 2 باي على كي، تطلع 0.34 متر بالمتر لانها. اوكي، تعويض مباشر. هسه ايش بده؟ شوف الفيز فيلوسيتي، فيز فيلوسيتي اور هذه هون اور. هسه هون ايش؟ اور. طلع عندي هون. هسه انا عندي ايش؟ عندي الفيز فيلوسيتي طلعته. طب انا البيرميتيفيتي اللي هي ابسلون ار، في عندي قانون. انا لو عندي هذه ابسلون ار كان وجدت الفيز فيلوسيتي بهذه الطريقه، لكن ما عندي. فاذا في بي يساوي سي على جذر ابسلون ار. هذا يؤدي لابسلون ار يساوي سي على جذر التربيعي لفي بي. اذا سرعه الضوء هذه انا عندي طلعتها هيها، وتساوي 2.08 ابسلون ار. هياتها بيرميتيفيتي، relative permittivity of the line. هسه بدي الفيزر اوف ذا كرنت. فيزر اوف ذا كرنت ايش هو الفيزر الكرنت؟ من المعادله تطلع ايش انا عندي هون. الكرنت قديش قيمته؟ هي 1.8. الفيز تاعه قديش؟ هياته. اذا 1.8 الزاويه 18.3 زد، 0.13 زد من السؤال نفسه. طيب the time domain voltage on the line. تايم دومين فولتج انا طلعت القيم. نطلع ايش عندي؟ عندي اي في ايش يساوي؟ اي في زد نوت. هسه اي ايش تساوي؟ اي هاي اي، هذه اي اللي هيها في السؤال، هذه اي. اضربها في ايش؟ في زد نوت اللي قديش هي؟ 75 زد نوت. خلص كتبتها. وين المشكله؟ 75 في هذا. انتهى. هذه هيك خلص السؤال. تعويض مباشر، تعويض مباشر. اوكي، في عندي السؤال هذا كمان تعويض مباشر. قوانين اخذناها. هوم ورك.
هذا هوم ورك بتحله، حل لي اياه. انا هسه راح ابعث لك اليوم assignment مكتوب اللي هو هوم ورك. اوكي، خليني اكتبه هيك كالتالي. هون ما بزبطش، ماشي مش مشكله. هون خليني اكتب هوم ورك 1. هذا هوم ورك 1. هذا ايش بتحله وبترفع لي اياه، تحله وبترفع لي اياه. اوكي، هذا ببعث لك assignment عشان تقدر تحمل عليه الهوم ورك. اوكي، في اي سؤال عليه؟ في اي سؤال؟ كله مفهوم؟ تمام دكتور.